الصحة جيتكم وجيتكم وبالخير والورد مسيتكم، والليلة بحكاية جديدة جيتكم، كنتمنى تعجبكم وتخليوا لي رأيكم فيها، وما تبخلوش عليها بلايكاتكم الزوينة، واشتركوا باش توصلوا بالحكايات الجديدة. ايوا يلا معايا وتبعوا كلامي والغاية، نسرب لكم خيوط الحكاية. كان يا مكان في زمن من الأزمان، ونبداو بالحكاية نيشان، وبلا ما نطول عليكم الكلام نرجعوا لدار لاله بدرية اللي صبح فيها صباح جديد. ولاله بدرية وبناتها كانوا مضاربين مع الكرشة والمصارن يصيبوا الكرداس والكديد. انا عييت جدا، هاد الكرداسه ما بغات كاع تجمع من قبيله وانا معاها. انا نحزمها من هنا وهي تزلق لي من هنا، اما واحد الريام بغات كاع تجلس فيها كل شويه تخرج من جهه تقول كنحزم في الصابونه. ايه الا طنبالط والبهلان هابط وباز بنيتي حتى حاجه ما عجبك. راه الكرداسه بنيتي كيبغي الخطر والرزانه، خلاتها مولاتها الشوف ما يبرد الجوف والناقه ما تردع الخروف. ولا خاصك غير ترد وعطي الحمل، يعجبك غير تاكلي فيه. ايوا عوجي صبيعاتك وقديه. واخا جده وكملي لينا، فين مشات بدريه؟ خليتيها ملي سطبها في الغربال وغبرات، ما عرفناها واش للقصر وصلات ولا في شي جيحه كحله حصلات. ايه بنيتي السي ميمون غربل التراب وسط غبارو على بدريه، وكيف قلت ليكم تحرك واحد البرد حتى النخل تحركت وراقو والعجاج عمت لي عيني. غير هدات دار ميمون بجنابو وما بانتش ليه بدريه، تخلعو فزع وصل طريقه ورجع 2 خطوات للور، وقف الريح ورجع كل شي كيف كان. ولكن بدريه ما بان ليها اثر ولا تسمع ليها حس كلام. بقى يندب ميمون ويعيط عليها ويقول وبنتي بدرية وبدرية فين مشيتي عليا يا بدرية؟ واحد شويه سمع خطوات حداه، ضرب الزربه مخلوع يذكر الله ويسمي الرحمن. شكون هنا؟ شكون هنا؟ هادي رهير انا با. بدا كيقلب ويدور في جنابه وما بان ليه حد. بسم الله الرحمن الرحيم. وابا واش بنت ليك من الجن؟ الله يهديك، واش غدير هكا قدام السلطان؟ تثبت وحضر معايا ريمه، ما كنبانش ليك ياك؟ واش انا مخلوع غير هكاك؟ حتى هذا سؤال. صافي هبا مزيان. عرفتي كنت في قصر السلطان وتشوف هبا على خير الخمير واللبسه من الحرير، ودابا غتبعني انا غنشد فيك ودخل بحالك بحال الناس، ما كاين اللي يسولك لا شكون ولا منين. باركه ولد السلطان، وانا غادي نمشي نسرح في القصر ونعرف شكون هي المراه الثانيه ليه، نحطيها ونسمع لكلامها ونمشي عندك. ما داش با ما تقفز ولا تفتف، خليك مثبت ورزين وخلق الهضره بين الناس. ما نخافش عليك با، في قبيلتنا زعما راه كانوا يسميوك حديدان، ولا نسيتي؟ بلا ما توصي فيا بحال شي هبيل، عارفه اش كندير، وغير الدهشه اللي خلاتني نخاف. غنبقاو هنا. ايوا يلا هبا، الله يطلع هادشي بالفايده، ما كنبانش ياك؟ ايوا يا بناتي قصد ميمون وبنته المخفيه قصر السلطان، ودخل بحال شي تاجر كبير من التجار لابس فوقيته اللي كان مخبيها من هذا شحال. من نهار تزوج ما عاود لبسها، كانت مصنوعه من الصوف الحر، ما كيلبسها غير شكون وشكون. خلاها لدواير السمع، وها الوقت جا باش يستغل الفرصه ويبان. واخا قيمه الناس توزن بالقلب واللسان، ماشي غير حرير وكتان. دخل بحال مول الدار تايق في راسو باللي هو تاجر كبير وبغى يدير بلاصتو بين التجار.
وهكا يدي الخبر ويعرف شكون هو ولد السلطان. بدا مع شي رجال كيهضروا على التجارة، دخل معاهم في الكلام ودغيا دار بلاصتو بيناتهم، وعرف على راسو باللي كان كيعرف السلطان من هذا شحال، وجابتو الوجيبة للقبيلة وقال علاش اللي يجيو يزورو يبارك ليه. تقوا به وداروه وسطهم، وشوية دخل عدنان والنور باين عليه، ومعاه لاله صفية هزة تربية في يديها وتكلم على الحاضرين اللي كيباركوا ليها. هنا ميمون بلا ما يقولوها ليه الناس عرف بلي هذا هو السي عدنان ولد مولاي السلطان. خاطرو ما هناتو على بنتو بدرية تعطلات ومازال ما جات، وعينيه مع الناس اللي باركوا لاله صفية وولدها ويطلبوا الشفا للسلطان. شوية نقز ميمون من بلاصتو قافز، منين حس بشي حد شد ليه في كمامة يدو همسات في ودنو وقالت: ياك با قلت لك ما داش. شاداني من كمامتي بحال العفريت وبغيتيني ما نداش. فين تعطلتي يا هاد البنت؟ وغير بشوية با، دابا يسمعوك ويقولوا عقلك دار. سير بعد شوية ونعاود ليك على ما شافتيني وسمعات ودنيا. هاني بعت، يلا تلقينا خلاص. اش واقع؟ ايوا سمحني يا با مزيان. دخلت لبيوت القصر كنقلب ونفتش، بان ليا باب كبير وعريض، فتحتو بان ليا السلطان ناعس بحال الامانه مسكين، وجوز صفر بحال الخركم من بلدي. خرجت كنتسلت حتى بانت ليا واحد الخادم واقفه وكتهضر مع شي حد. ما بانش ليا في الاول معامن، حتى قربت مزيان عرفت يا با لقيت مراتو الثانيه قالت ليا وانا كنسمع: يطو الا مشيت حتى سكت الخبر لهاد الشي داع بين الناس انتباك ليه، سمعتي ولا لا؟ غدا هبط السوق وعندك يشوفك شي حد معاتبرك الشمس، اتمشي عندو دي ليه رزقو وجيبي ليا قرعه الثالثه اللي غتصفيها ليه في مره ويمشي يرتاح في قبرو وانتهنا منه. جاوبت على الخاتم: وخا لاله ريتا ما يكون غير خاطرك غير تهناي. دورت براسها بجنابها وعلات راسها وزادت خلفها بحال الطراق. كاع هادشي خرج في مرات السلطان اللي شاف العينين يقول كيفتنو بالزين وهما كيقطروا بالسم والخديعه. ودابا جات نوبتك با باش تبارك لمولاي العدنان. وسير سير لا تعبط الشاي. هز ميمون راسو ومشى عند السي عدنان اللي كان واقف مع شي رجال. غير وصل عندهم الرجال انسحبوا وخلاو عدنان ياخد راحته في الكلام، وتقدم ميمون وقال: مولاي العدنان مبروك الزياده، تربى ان شاء الله في عزكم وفي خيركم وخميركم وبين حضانكم يا مولاي. الله يكبر بك سيدي. قل لي شكون انت ومنين؟ على ما كيبان ليا انا عمري شفتك في القبيله وانا كنعرف ماليها واحد واحد. انا غير واحد السيد من الرحاله مولاي بوهالي وشريف، جاتني الوجيبه وجيت قصدت بابكم ضيف. ايوا مرحبا بضيف الله، نوكلوه ونشربوه ونبيتوه ونكسيوه ونغطيوه، اش حب الخاطر. مولاي العدنان انا عندي ليك شله ما يتقال، ولكن الا سمحتي نبعدو شويه على الناس، الحيطان عندها ودان. ايوا يا بنتي، تعجب مولاي العدنان وشاف ميمون شوفها طويله، قال يتصنت ليه ويعرف شنو مخبيه. سبقوا ومو من وراه، وبدريه تبعهم ما كتبان، وقفوا برا حدا واحد الخصه. عقد ولد السلطان حجبانو كيتسنى ميمون يبدا كلامو. شنو واقع واسمك الله؟ ميمون نعم سيدي. تكلم يا ميمون كنسمع. سمعت مولاي باللي السلطان عابد مريض وشاد الفراش، وباللي شحال من حكيم زارو وما عرفوش دواه. ايه كاينه هاد الخبار، وباش غينفعك انت هاد الشي؟
انا عارف غاتشك هضرتي غريبه مولاي، وتقول وقيلا بغيت غير نضحك عليك، ولكن تسمعني مزيان وعطيني سمعك مولاي العدنان. اهدر تكلم وقول اش عندك، هاني كنسمعك. السي السلطان ما عنده حتى مرضى مولاي، ولكن السم اللي كيشرب من يد غيتا كل نهار هو السبب. واخا تجيبو 1000 حكيم وحكيم ما غايبين في داتو شي. اش كتخرف عليا انت؟ واش عارف اش كتقول؟ وباش عرفتي هاد الهضره؟ ما كنتسناش تثق بيا مولاي، ولكن غير جرب ما تخليش لالا غيتا دور بالسلطان هاد 3 ايام وشوف واش غترجع ليه صحته ولا لا. الا ولا بخير وعلى خير وتشافى وتعافى داكشي اللي بغينا. اما الا بقى هو نقدم لك رقبتي يا مولاي، قطعها كي بغيتي. نغزات بدرية باها وهمسات لي في ودني باش يمشيو بحالهم، وداكشي اللي كان خلى ميمون السي العدنان حاير في كلامو ومشى. زعما يكون تق بيا بنيتي. وغير الا ما بغاش يتيق با. بعدو من القصر وتمو غاديين شحال، دار ميمون اللي من ديالو كتبان لي غير الكسده ديال بدريه وراسها مازال ما بان. جاتو الضحكه وضحك حتى شبه، وبدريه معجبه في ضحك باها اش وقع ليه. با ياك لاباس مالك كتضحك بوحدك؟ انت اللي ضحكتيني يا بنيتي وزدتيني في همي، كستك بانت وراسك مازال ما بان. ايوا بليا هادي تبلينا بيها با، ما عرفت فين مشات هاد مرت عشر اللي تمسات، وبسبب هاد تمسينا حتى حنا. بسبابك بنتي وبسبب خفة يديك اللي دارتها لينا. ما عرفاش باللي الخلب مالي، لاش تهزيه لاش؟ هاد المرة تلقاي الحاجة في الطريق خاوية عمرك تهزيها. الطريق بملوكها بنتي وبماليها ما تعرفي كاع شنو فيها. عمر داود يعاود با، غير كون هاني. رجعوا لحدا الشجره فين خلاو حمارهم مربوط، حطوا حوايجهم وتما دوزوا ليلتهم الاولى. وفي الصباح بكري ناضت غيتا مرت السلطان الثانيه، وبحال عادتها تقادات وطيبات وتسنات الخادم حتى رجعت من السوق وفي يديها القرعه ديال السم. غير شداتها في يديها وتبسمات. جابت الخادم الفطور في الصينيه ومداتو لغيتا، خلطت سمها مع داك الكاس د الحليب وحلت باب بيتها. مشات بحال الحريات كتمخطر في المشيه حتى الباب بيت السلطان وصلات. دقات وحلات، وقفات مبهوضه وتفاجات منين شافت مولاي العدنان جالس حدا راس باه. ياك لاباس لالا غيتا؟ مال وجهك صفار؟ لا نشوفو مولاي العدنان ويتبدل فينا اللون، حاشا بالعكس مولاي، الشوفه فيك تسر النظر وتزيد في العمر. غير حطي داك الفطور، انا غنفطر السلطان. ولكن راه خاصو ياخد حليب الطاقه مولاي باش يرجع كيف كان، راه ديما كياخدو في هاد الوقت من كل الصباح. غير تهنى يا لالا غيتا، انا غنشربو ليه بيديا، غير تهناي. ايوا يا سيادي، غيتا تقرصات بقات واقفه كتشوف وما بغات تعيق ولا تفضح راسها. حطات الفطور وخرجت. وقف مولاي العدنان بالزربه حتى الباب حتى سمع المشيه ديالها وعرفها باللي مشات. هز داك الحليب وخواف واحد النبته، وحتى من داك الفطور رجعوا مع الخادم ديالو وامروا باش يجيب ليه طور اخر وتوجدوا ليه لالا خناتها بيديها، ما يشوفها حد ولا يشوف الخادم شي حد. دازت 3 ايام على مشيت ميمون من عند السي عدنان، ومازال ميمون وبدريه كينعسوا في العرا صابرين وراضيين بحكم الله وكيتسناو شي خبار من عند السي عدنان. لا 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 لا، انا كيبان ليا نهزو قشنا ونزيدو خلفه مع الطريق قبل لا يلقاونا ويجلدونا، وانا الحميشيش ما بقى عندي فين نهز المشحاط. انت اللي يتبعك يتبعوا البلا،
دابا خرجنا من القبيله ودابا باغا تخرجي علينا تاني. واش نبقى انا غير جوال في بلاد الناس؟ ايوا عايرني يا با، عايرني. نهار احتاجيتك وجهي قمشوك المشوش. اخف عليا با، وارخف عليا وحاول على حمارك تحج عليه. ها هو واقف مسكين محاول عليها بنيتي، غير تهناي ويلا نمشيو بحالنا. وابا راه سولو السم باش كتقتل، قال ليهم بالتقالة. وسولو الجمل باش كتاكل الشوك، قال ليهم بالثال الحلو. وشوية تصبر ابا. فين هو الصبر بنيتي؟ زعما يكون عندنا الزهر في هاد البلاد ومع هاد الناس الجواد. كون كان الزهر عنده الزهر ابا كاع ما ينبت في الشجرة. نتمناو الخير ومدبروها حكيم ابا. هزت بدرية راسها، كيبانو ليها شي رجال من لباسهم باينين عويل القصر وجايين جيتهم قاصدينهم. وقفات وشافت في باها وقالت: با نوض ابا، واقيلا جا الفرج وجا المطلب. ميمون جمع الوقفة وبقى كيشوف شكون هادو اللي قاصدينهم. قربوا منهم وتقدم واحد منهم وقال: مولاي العدنان بغا يشوف السي ميمون دابا، وبغاه دابا يكون عنده في القصر. ميمون صرت لسانو بالخلعة، شاف بدرية ورجع شاف فيهم وقال: ما عرفتوش علاش بغاني. حنا ما عندنا ودنين ما كنشوفو بعينين، اللي قالها مولاي خاصها تكون. زيد معنا سيدي. شاف ميمون في بنته وحضر راسو ومشى معاهم. خلى بدرية متبع عليهم العين حتى غبر هو وياهم. ايوا يا بنياتي وصلوا للقصر. كان مولاي العدنان جالس في بيت كبير على كرسي السلطان، لابس جلابه وسلهام وخاتم كبير في يديه، وكيفكر ويخمم. طايرين بيه الشيوخ والقاضي والقياد وكيتسناو منه الكلام. عندكم عليه شي خبار؟ سولتو التجار في السوق؟ سولنا مولاي، وصيفط حاجة جاب لينا كاع الخبار، وعلى ما سمع باللي هاد السيد من الرحال ويمكن بوهالي وشريف، وما كاينش غير هو، كاينه معاه واحد المراه واقيله بنته. وعلاش اللي ما تكونش مرتو؟ لا وها سيدي، البنت باقا صغيره وكتشبه ليه، وقالوا لي باللي راها بنته وما عندهم فين يباتوا، كيوسدوا غير الارض ومعاهم حتى واحد البهيمه سيدي حاشاك. هذا ما كان. تدق الباب وتحل ودخلوا عوين السلطان ومعاهم ميمون حاضر الراس. تفضل السي ميمون. قرب ميمون من مولاي العدنان وعلى فيه راسو وقال: طلبتيني يا مولاي؟ جلس السي ميمون، ما تخاف ما تدهش. قرب ميمون وجلس على واحد الكرسي خاوي وحضر راسو كيشوف غير بنص عين. دوزها على كاع الحاضرين اللي باين فيهم منصبهم كبير، وتكلم العدنان وقال: السي ميمون، كلامك كان على صواب، وبغيت نبشرك باللي السلطان بدا يتعافى وبدات ترجع ليه صحيحته. ايوا الحمد لله سيدي على سلامته. ولكن السي ميمون ما بغاتش تدخل ليا لعقلي قضيه الشريف وداك الكلام. باش عرفتي مرات با هي مولاتها؟ سيدي انا اللي عندي قلتو. انا غير هبيل، واللي كنشوفها في منامي كنقولها مولاي. والشفاء راه جا من عند الله، كيقولوا السبب يا عبدي وانا نعاونك، وانا مولاي راه ما كنت غير سبب. ايوا يا بنياتي، السي العدنان احتار في امر ميمون وبين من عينيه باللي راسو قصح من الحجر. وهما كيهضروا حتى دخل عليهم عويل القايد وخبرهم باللي الطوط شدات وتشد معاها العطار قشبال مول السم وموحى الرقاص اللي كانوا وسيط بيناتهم. وحتى غير مرات السلطان راها في الحبس حتى يبرى مولاي وهو ينطق فيها الحكام. ايوا الحمد لله، دابا خاصنا غير السلطان يرجع صحته ويرجع كيف كان. وقف ميمون
منين شاف باللي القضية تحلات وما بقى عنده لاش يبقى تما، داروا الخير ما كسبوا منه غير الهم، اللهم يمشي بحاله. الا سمحتي لي يا مولاي، ما بقى لي علاش نبقى، وخليت بنتي بوحدها حتى الشجره. الحمد لله على سلامتكم، ولا لا يدخل شر لقبيلتكم ولا بيناتكم. الجره تحلات والمراد تقضى، وانا اللي عليا درتو، ودابا الا سمحتي خاصني نمشي يا مولاي. لا سي ميمون، ما عندك فين غادي تمشي، غتبقاو هنا الدار اللي محا ديال القصر. من هاد النهار غتولي داركم، وما تجي فين تجي وتجيب بنتك حتى تكون كامله مكموله بماكلتها وفراشها وحتى حوايجكم اللي بغيتوها. السي ميمون غتحضر حتى لعندكم، ومن هاد النهار نتوما ضيافنا ومنا ولينا، وكاع اللي في القصر والقبيله معاكم، واللي احتاجيتوها حسبوها تقضات ليكم. وزيد عليها مولاي عابد ناوي يشوفك ويشكرك بنفسه، وحتى عمي السلطان اسماعيل اللي غيحضر الرحال عندنا غدا. منين سمع باللي خوه الكبير تعافى وتشافى وعرف باللي انت اللي كنتي السبب، بغا يشكرك بنفسه ويشوف هاد السيد اللي كان سبب باللي السلطان رجعت ليه صحته. ودابا السي ميمون سير وجيب بنتك، ومرحبا بك بيناتنا. فرح ميمون وبلغ المقصود، وشكون بحالو غيسكن في دار مجاورة للقصر، وكاع الخدم والحشم غيكونوا تحت امره. ما كراش يشطح ويضرب الرش، ولكن لا، خاصو يبان متبات وحسين ورزين، حضر راسو وتبسم وقال الله يجازيك بالخير يا مولاي. اهم حاجه السلطان رجعت لي صحته، الله يطول لينا في عمرك وعمره. وانا هاد الشيء يا مولاي ما درتوش طمع في شي حاجه، درتو غير بحسن النيه. عارفه ميمون، وداك الشي حتى انا باش جازيتك على نيتك. سير ميمون، لا تخلي شي بنتك تحت الشمس بلا حميه. حضر ميمون راسو ورجع باللور عطيهم بالدار وخرج. غادي بشويه عليه بالثقاله، غير هو خرج من القصر وضربها بجريه، غادي ويشطح ويضرب الرش في الطريق، فرحان ما قداه فرحه. غير شافتو بدريه تهزت من بلاصتها، حلت عينيها وتبسمات. سبع ولا طبع با؟ جاوبها ميمون وهو فرحان كيشطح. سباع بنيتي، سبع بدارو وصوارو. هي بلغنا المقصود. بلغناها بنيتي، ودابا غادي نمشيو برجلينا لدويرتنا الجديده اللي لاصقه على القصر، ومجهزه بكل ما يلزم، بمونتها وكساتها وحتى فراشها. ايوا يا بنيتي، بقات بدريه تفرح وتشطح. الميمون تقعد والضحكه ما فرقتش الوجه، والفرحه ما خطات لا بدريه ولا ميمون، وهما داخلين للدار اللي عطاهم مولاي العدنان. فين تبان دارهم القديمه، هذيك كانت غير خربه، اما هادي كلها رخام والزليج، والمصريه كبيره وسط الدار مفرشه باحسن فراش، وريحه البخور كتعطي في قلب الدار. البيت اللي كانت كتشاركو بدريه وباها ولاو عندهم دابا 3 البيوت بفراجهم وحوايجهم وبكل شي ليهم. دخلت بدريه، غسلت حالتها وتدور عينيها وتعطرات وتقدات، ولا كتبان وحده اخرى. وحتى ميمون ولا كيبان بحال واحد من التجار الكبار. جاو الخدم بالصواني اللي يخليو القلب هاني، اش منك يا اللحم مشوي ولوز وقرقاع والحلوه والفاكهه بالشكل والنوع. جلسات بدريه وميمون على دوك الصواني، دخلوا فيهم عميين. اللحم ما ذاقوه من حياة امها فاش كانوا كيعيدوا، ما سلاو حتى خلاو غير العظام ورجعوا للهرم، حطوا الراس على الراس وجلسوا يرتاحوا. وعمرت بدريه بالراد ديالها على حقه وطريقه، هي هزا كاس وحتى هو هز كاس كيتنشو عليه ويفكر بعيد. عرفتي يا بنيتي، مولاي العدنان قال لي بلي غدا غيكون عمو هنا، قال لك بغانا نكونوا في القصر باش يشكرني بنفسه. ايوا مزيانه با،
دير بلاصتك، وانا نتسلت نخرج للقبيله نشوف اش طاري فيها، واللي في قلبه يهضر لشي واحد اخر نحذروه، واللي عنده شي مشكل نحلوه. ولا قولي تجيبي الخبارات وتحرقي النوادر تاني. بدرية، ها حجر العافية، ما تدخلي في حد، ما تهضري مع حد. دخلي يا بنتي سوق راسك وخلينا هانيين، مازال حتى ما سخنا بلاصتنا، تخلينا ندوحو من قبيلة لقبيلة تاني. بالناقصة با، غير كون هاني مرة دافين. ايوا يا للياتي، الليله دازت عند ميمون وقدريه زينه، نعسو مزيان وعلاش لا، وهما مفرشين وسايد بحال ريش النعام، ومغطين بغطاء بحال ديال الحرير. صباح جديد، وعلى طبلة الفطور تسمع الصوت البوق والطبل كيتضرب في القصر. شفت بدرية في ميمون وقالت: سمعتي يا با، اش غادي يكون واقع؟ وشكون عرفها بنتي؟ ما غيكون غير عم السلطان هذا اللي وصل، وهكا كيستقبلوه. ياك ايوا مزيان با، ايوا خاصك حتى انت تنوض توجد راسك، خاصك تكون قد المطامة با، وتبان حتى انت همه وشعر. ايوا نوضي حتى انتي، لبسي عليك شي حاجة باش تمشي معايا. لا وهبا، انا ما في اللي يمشي، غتكونوا انتم الرجال، اش غندير انا بيناتكم؟ ما كاينلاش. ايوا نوض ليا غير انت ووجد ليا الحالة باش تقابل السلطان واللي معاه. مشى ميمون لبيتو كيعزل ويتخير في شنو غادي يلبس واللي غيناسب هاد النهار. اما بدريه جمعات الفطور وداتو للكوزينه وغطاتو، جمعات الدار ودارت بيها حتى لقات باها جاي لعندها يوريها شنو لبس، وقف قدامها كيدور يوريها. تبارك الله ما شاء الله عليك با، ما عندي ما نسالك، كتبان بحال العريس ليلة عرسو، وباقيلا حتى نهار عرسك مع امي ما بنتي هكا. إلا مشى الزينة بنتي كيبقاو حروفو، راه خاص غير الفلوس هما اللي كيزينوا الواحد. اللي كيزين الواحد با هو عقلو فهمتو وقلبو واش كحل ولا بيض، اما الزين راه في الدفله وحار. ايوا قولي لي كيف جيتو، كان بركة عليا من الفهامة. جيتي شهوة منك با، غير سير الله يعاونك وعرف شنو كتقول. خرج ميمون لابس جلابه خضرا مخزانيه وطربوش وبلغه عنويه، وقصدو لين السلطان. اما بدريه بقات النهار كامل في الدار، طابو جنابها بالكلاس والنعاس، سقات المحابق ونقات الغرس، وما خلات ما دارت غير باش تلف الوقت وما يطول عليها النهار. غربت الشمس وميمون مازال ما رجع من وليد السلطان، بقات في العتبه طلع على جرى ديال القصر وسرح عينيها وتفكر، حتى تفكرت الغربال اللي كان سبب ليتها، وهو نيت اللي كان سبب هنيتها. ناضت كتقلب عليه حتى لقاتو، شداتو في يديها كتخمم وتقول: ايوا نشوفو صرارك سيد الغربال، واش تحديتي ولا باقي فيك ما يتكال؟ ولكن منين غنجيب ليك التراب؟ ايوا يا للياتي، جمعات فمها وبقات تدور في عينيها وتخمم. طاحت طلا وناضت بالزربه لبسات حيكها ودارت لتامها، وخرجات كتسلت على طرف صباعها بين جنانات القصر. قربت بواحد الشجره د الليمون كبيره، دورت عينيها حتى ما بان ليها حد، وبدات تهبش بيديها وتجمعت طرف حيكها حتى سمعت صوت خشين واقف وراها. اش كديري هنا؟ وش كنتي؟ قفزت بدريه مخلوعه، دارت بالسربه وبالخلعه رمات التراب من يديها ورشات بيه نيشان على وجه السلطان اسماعيل اللي كان في طريقه لجناح مولاي عابد. بدا يحك في عينيه معصب، ما عرف باش تبلى، كيمسح وجهه وينفض حوايجه. واش عميتي؟ شكون انت اللي كترش عباد الله بالتراب في هاد الليل؟ بدريه حسات بروحها غتطلع بالخوف، حنات راسها حتى قرب يوصل الارض، وجاوباتو هي كلها كترعد: اسمح لي يا سيدي، والله ما قصدت الخلعه،
الخلعة هي اللي دارتها بيا، الله يرحم بها الوالدين سيدي غير سمح ليا. بقات بدرية تفضلي حوايجو بيديها، مسح وجههم بالتراب وحل عينيه باش يغوز عليها، ولكن غير جات عينو في عينيها بقى حل فمو فيها، تسحر بدوك العيون الكبار اللي كيبرقو تحت اللسان، تعقد ليه اللسان والغضب تبخر بحال كاع ما كان. صافي بركة، صافي ما طرابس. ولكن شكون انتي؟ عمري شفتك هنا. أنا بنت ميمونة مولاي. بدرية حضرات راسها بالزربة والحشمة غلبت عليها، وبلا ما تزيد حتى كلمة دارت وعطاتو بالدار وهربات، خلات السلطان اسماعيل واقف بلاصتو وباقي اثر التراب على جلابتو، وعينيه معلقين في البلاصة اللي غبرات فيها بحال الا شاف شي حورية وغابت. كمل طريقه ودخل عند خوه السلطان عابد اللي كان متكي في فراشو، وبدا الدم يرجع في وجهه شويه بشويه. خويا اسماعيل مازال ما نعستي؟ نوض اخويا ترتاح، راه تبعك الطريق طويله، ديما كتجي زربان وما كتبغي تطول معانا. السلطان اسماعيل سها وهو كيشوف من السرجم جهه الجراطي وقال: لا لا اخويا، بان لي الجو وافقني هاد المره وقررت نجلس معاكم شي ايامات. ايوا العجب هذا، دغيا بدلتي رايك من قبيله وانا نقنع فيك باش تبقى معانا وانت مقصح راسك. السلطان عابد بقى كيشوف خوه مستغرب، غير دابا في الوليمه عيا يقنع فيه باش يبقى معاهم وهو مقصح راسو باش الصباح يشد رحالو. ايواش غير حالو، تبسم السلطان اسماعيل بسمه خفيفه وعقلو باقي سارح مع مولات العيون اللي رشاتو بالتراب، خلات عقلو بيها مشطون. كان عارف بلي هاد الزياره ما غتكونش بحال ديما. ايوا يا بنياتي، في ديك الليله رجع ميمون للدار، لقى بدريه جالسه وجامعه قدامها حفنه ديال التراب وتغربل في داك الغربال، الحجر تلوحو والتراب الرقيق تخليه. اش كديري تانية هاد البنت؟ واش هاد الغربال ما غيخطيناش؟ وعلاش غيخطينا با؟ واش نسيتي بلي هو سدابنا حتى وصلنا لهنا وحتى جلسنا في هاد الدار ولينا في ضيافة السلطان؟ خلاص عليا، ما بقات ليه لازمه، حيدي عليا، ما بقيت حامل نشوفو قدامي، الله يتبعو البلا. مع اخر كلمه نطقها ميمون ودنيه صفرات والدنيا في عينيه غيمات وهضره كتخلع تسمعات. ميمون تخلع وتدهش، ما عرف باش تبلى، كيحس بالزايد معاه والصوت في ودنيه كيتردد: صعيب تهنى مني، انا بحال القمرة في السما. كي تشوفني تلقاني قريبة وكتبغي تمسني انا بعيدة. صعيب تهنى مني. صعيب تهنى مني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ميمون كان كيحاول يتعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويقرا في القرآن، واخا بالخلعه كلشي تلف عليه. في لحظه كلشي رجع كيف كان في الاول، الريح مشات والرعده في كل تاتو شدات، بلع ميمون ريقو كيشوف في جنابو، ما بقات بانت ليه حتى بدريه بنتو قدامو. بدريه وبدريه. نعم با، اش كاين؟ ميمون فاش جاوباتو غير ما زاد تخلع وغوت ونقز من بلاصتو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فينك بنيتي فينك؟ يهديك الله با، واش نبقاو نعاودو في الهضره؟ انا راني حداك ولكن راه ما تقدرش تشوفني. واش نسيتي في عين الغربال؟ انا نمشي نجيب خبيرات ونرشح. بلاتي واش ما شفتي والو، ما سمعتي والو بدريه؟ اش غنسمع؟ واش غادي نشوف با؟ علاش كتهضر؟ خليني نمشي دريا قبل ما يروح الليل، من يحسو الناس راه ما بقى والو با، وهاد الوقت راه هو اللي كيحطوا فيه الناس عيوشهم ويخويو قلبهم ويفيضوا همهم. خليني نمشي با. ديني معاك. لفين غنديك با؟
بقى نحضر رجع، هاني مشيت. خلاتو بدرية وخرجات. ميمون ما فهم والو، واش هادشي اللي سمع حلم ولا حلم، ولا غير خيال، ولا غير تأثير الغربال. وعلاش بدرية بنتو بالضبط ما سمعات ما شافت، وهادي الثانية في المرات اللي كيوقع ليه هادشي، وغير فاش كيبغي يتهنى من داك الغربال مشى وغادي لبيتو رجليه مهزينو، طاح منو النص بالخلعة. انا بالله والشرع معاكم، انا متايب لله سيدي يا ربي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دخل البيت وسد عليه الباب وتخشى في الفراش. ايوا يا بنياتي، في عز نعاسو كيحس بيد كتحرك فيه وصوت بعيد كيعيط ليه. قفز من نعاسو مخلوع، كيشوف في جنابو ويتعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وابا بسم الله عليك، مالك فايق مخلوع؟ تقول عفريت بان ليك؟ ميمون خنزر فيها وقال: ياك لاباس، مالكي مفيقاني في عز النعاس؟ واش موالفه ليك تنعس في هاد الوطيطه؟ دخلت عليك غير بوجه الله، راه ما بقيتي عاجبني. ودابا علاش مفيقاني؟ اش كاين؟ وفين كنتي خارجه ديها بحال سحت الليل؟ ميمون ناضو تقاد في بلاصتو، وحتى حورية تقادات في الجلسة وتربعات قدامو وتبسمات ونطقات بكلامها وقالت: سمعني مزيان ابا وحل معايا ودنيك، جايبه لك خبار تسواق نطار وتسمعات دعي معايا حتى يصبح الحال. وهاد المره ماشي غير غيكون وزننا صوف، هاد المره صومتنا غيتوزن بالحرير واللوبان والدوبات. هبا ولي كلشي صبح ويمسي بالسي ميمون وبدرية مولد الغربال. ايوا يا حبابي العزاز، في نظركم اش من خبر جايبه بدريه لباها في هاد الليل؟ هادشي اللي غنعرفوه في الجزء الثالث والاخير، وتما غنعرفو واش هاد الخبر غترجع عليهم بالخير والخمير، ولا هي سبب خلاهم ترجعهم للفقر، يتوسدوا الحصير ويجريو عليهم من القبيله تاني.